صباح الخير، صباح الخير يا وطني. تحية طيبة، تحية ملكية لجميع الإخوان والأخوات المغاربة داخل المملكة المغربية الحبيبة وعبر العالم. معكم الأخت سميرة بنوار، رئيسة حركة من أجل التواصل والتربية على المواطنة. فاليوم غادي ندير معكم هذا اللقاء التواصلي على طريق صباح الخير يا وطني، وبغيت عندي لكم واحد المفاجأة اللي هي جديدة، هي بأن انطلاقة ديال افتتاح القناة ديالنا اللي سميناها الحركة التواصل والتربية على المواطنة، اللي كنتمناوكم هذا أول فيديو اللي غادي نطلب منكم باش تابوناو معنا وتضغطوا على الجرس، وان شاء الله غادي يكون معكم دائما تواصل ودائما الجديد. المواضيع اللي كنطرقوا لها عبر الصفحات ديالنا في فيسبوك غادي نحولوهم للقناة ديال الحركة، ولنا تواصل من اجل الخير، من اجل المحبة، من اجل هذه الارض الغالية الحبيبة الا هي المملكة المغربية الشريفة. وما تنساوش غادي يكونوا مواضيع، غادي يكونوا نصائح. على سبيل المثال صباح الخير يا وطني، صباح تفاح. انا بعدا كنفطر اول حاجة الصباح كنشرب كاس الماء معاه واحد المعلقة كبيرة ديال الخل. بسم الله. فصباح الخير يا وطني، الكلمة الطيبة صدقه، التواصل فيه خير. الله يلاقينا ما احسن منا، الله يجعلني نكونوا اضافه طيبة معكم في هذا العالم التواصل، ودائما تحت شعارنا الخالد الله الوطن الملك. احبكم في الله، ولنا لقاء. صباح الخير يا وطني.